أمسكت بفنجان القهوة، وقبل أن تشرب منه دخل عليها كبير الخصيان في الحرملك وقال لها: تمت المهمة على أكمل وجه. لم تبتسم لنجاح خطتها، ولم يرف جفنها لسوء فعلها، وكأنها لم تأمر لتوها بقتل 18 من أبناء زوجها السلطان. في ليلة شديدة البرودة، كان السلطان العثماني مراد الثالث يلفظ أنفاسه الأخيرة، لكن زوجته أرادت أن ترسل معه موكباً من أبنائه، وكما تدين تدان. مراد الثالث هو الآخر كان قد قتل جميع إخوته الذكور حتى لا ينافسونه على السلطة، ومن أذاقه من ذات الكأس هي المرأة التي سحرته بجمالها الأوروبي، التي جاءت إلى القصر كهدية لتصبح أغنى سلطانة في تاريخ الحرملك، السلطانة صفية أفعى الحرملك. ذكاء وفطنة، بشرة فاتحة نضرة، وشعر أشقر ذهبي، وجمال منقطع النظير، مواصفات اجتمعت بامرأة قادها قدرها نحو الحرملك. في عام 63 و500 وألف دخلت صفية إلى صفوة العالم بعد أن تم تقديمها كهدية لمراد الثالث الوريث الشرعي المنتظر، ويقال أنها اختطفت من قبل قراصنة وبيعت في إسطنبول، ومنذ ذلك الوقت أصبحت تعرف باسم صفية. يرجح أن أصلها يعود للبندقية، لكن بعض المصادر أشارت إلى أصول بوسنية وألبانية. لكن أياً يكن، فإن ما أظهرته خلال السنوات التالية يدل على أنها حصلت على تربية جيدة، ولم تكن تنتمي لطبقة الفلاحين، الطبقة الأكثر انتشاراً في تلك الفترة. لم تحتج صفية الكثير من الوقت لتسحر زوجها السلطان المستقبلي، فمن النظرة الأولى كان واضحاً كيف ستؤول الأمور. أنجب مراد الثالث ابناً من صفية، وهو محمد الثالث الابن الأكبر والوريث الشرعي للحكم. ووقع السلطان في حب زوجته لدرجة أنه لم يرضى أبداً أن يعاشر غيرها، لكن جميع من كان في القصر كانوا يحاولون معه بإرسال الفتيات إليه باستمرار، وخاصة والدته السلطانة نوربانو، لكي يبعدونه عن زوجته ويخففون من تأثيرها. ونجحوا في ذلك حتى أصبح لديه نحو 50 طفلاً، بينهم 25 ذكراً من نساء مختلفات. لكنه في المقابل حافظ على مكانة خاصة لصفية، واستمرت في سيطرتها كما كانت، ولم تتردد أبداً في إظهار ذكائها وطموحاتها في الحكم. ليلة قتل الأمراء. في عهد زوجها مراد كانت تحظى صفية باحترام كبير بصفتها والدة الأمير الأول، وكانت نشطة في الشؤون الخارجية للإمبراطورية، حيث كانت تتقابل بشكل مباشر مع الحكام الأوروبيين، كما أنها تلقت مدرباً ذهبياً من الملكة إليزابيث الأولى، وعرف عنها سفراء الدول ولعها بالذهب والهدايا الثمينة، وسرعان ما أصبحت أغنى نساء الإمبراطورية بسبب الهدايا الثمينة التي كانت تتلقاها من الحكام الأجانب، وخاصة من سفير البندقية التي استمرت في دعمها خارجياً وداخلياً. وبالتأكيد لم ينس سفير البندقية إرسال الهدايا الثمينة دون انقطاع. في عام 79 و500 وألف اغتيل الصدر الأعظم سوكولو، وبعده بسنوات ماتت السلطانة الأم نوربانو. هنا أصبحت الساحة خالية أمام صفية كي تستلم زمام الحكم وتسيطر بشكل كامل. وفي عام 95 و500 وألف مرض زوجها مراد الثالث، وباتت نهايته محتومة. وفي نفس الليلة التي توفي فيها أرسلت 18 من غلمانها إلى 18 من أبناء زوجها، وقامت بخنقهم جميعاً. في صباح اليوم التالي تم دفنهم جميعاً، وفي ذات اليوم اعتلى ابنها محمد الثالث العرش، وأصبحت صفية السلطانة الوالدة، وهو المنصب الذي سيمنحها سلطة مطلقة لتصبح أكثر نشاطاً في الشؤون الداخلية.
واستمرت في دعم البندقية في الشؤون الخارجية، وكان عليها أن تتعامل مع الصراعات الداخلية وتنظيم الجيش بدلاً من ابنها. كما منحت نفسها أعلى راتب يتقاضاه شخص في تاريخ السلطنة. واشتهرت صفية أيضاً بأعمالها الخيرية والسخية للمحتاجين والفقراء. لم ينتهي مسلسل القتل الخاص بصفية، ففي عام 6300 وألف ساهمت بإعدام حفيدها الأمير محمود مع والدته، بعد أن دخل بمشادة كلامية مع ابنها السلطان. في نفس العام حلت المأساة بعد وفاة ابنها محمد، وفقدت لقبها السلطانة الأم. وكانت أولى قرارات حفيدها السلطان أحمد الأول هو نفي جدته إلى القصر القديم وحرمانها من السلطة التي استمرت نحو 19 عاماً، وتوفيت بشكل مفاجئ عام 19 و600 وألف، ودفنت في مقبرة مراد الثالث. فهل سمعت عن السلطانة صفية من قبل؟ وكيف تصف قتلها لأبناء زوجها وحفيدها من أجل السلطة؟